اينشتاين بيه، هو حضرتك شفت الثقوب السوداء ازاي؟ لا يا حبيبي، الثقوب السوداء دي ما بتتشافش، دي بتتحس بس. انا حسيتها وكتبتها بورقه وقلم بس، لك ان تتخيل. من اكتر من 100 سنه البرت اينشتاين مسك ورقه وقلم وقال للناس لما تروحوا اخر المجره هتلاقوا نجمين بيدوروا حوالين بعض، هيفضلوا يدوروا ويقربوا من بعض لحد ما يندمجوا. اصطدامهم هيكون بدايه ثقب اسود، دورانهم واندماجهم هينتج عنه موجات جاذبيه تنتشر في نسيج الفضاء. طبعا الكلام ده اعتبروا باقي العلماء وقتها انه كلام مش منطقي وفرضيه مستحيله، لحد ما وصلنا لسنه 1967 وشفنا النجوم النيترونيه نجوم بتنفجر، وبدل ما تتناثر في الفضاء لقيناها بتنهار على قلبها وتشد هي الفضاء جواها وتتصاغر لحد حجم النيترون. ده طبعا بالظبط كان كلام اينشتاين. اينشتاين عمره ما بيهيس اصلا، مفيش حرف قاله ما حصلش، كل فرضياته اتحققت كده يا جماعه، ما عدا الثقوب السوداء مش قادرين نثبتها. طب خلينا نفكر مع بعض علشان نعرف نثبت الفرضيه دي بعد اذنكم. يعني احنا عشان نتاكد ان في ثقب اسود حصل لازم نشوف التموجات اللي حصلت في نسيج الفضاء على الاقل. طب ولو مش قادرين نشوفها يبقى على الاقل لازم نحسها. ده كان ملخص المناقشه اللي بدات في معهد كالتك للتكنولوجيا، وبدا معاها مشروع اللايجو، أعظم مرصد في الكون. كان في فيزيائي عبقري من كاليفورنيا كان متأكد إن موجات الجاذبية ممكن نرصدها. في سنة 1968 وبعد اكتشاف النجوم النيترونية بسنة واحدة، العالم كيب ثورن اللي شارك في كتابة فيلم انترستيلر قدم فكرة خدت جايزة نوبل في الفيزياء، واللي هنشوفه حالا هو أبسط تبسيط لأعقد فكرة. دلوقتي لو زنقت كرة راكت في الحيطة هيحصل لها إيه؟ هتنضغط. طب ولما تسيبها هترجع تاني لشكلها الطبيعي. طب لو موجة جاذبية مرت خلال كوكب الأرض هيحصل إيه؟ هينضغط زيه زي الكرة بالظبط، ولما الموجة تعدي هيرجع تاني لشكله الطبيعي. طب لو الكوكب انضغط هيحصل إيه؟ الأرض اللي احنا واقفين عليها هتنضغط، عرض الكوكب هيقل للحظات وبعدين هيرجع تاني لطوله الطبيعي. بسيطة، احنا نرسم خط ونمشي عليه، خط بالطول وخط بالعرض، خطين على شكل حرف ال، خطين أطوالهم متطابقة بالملي، طولهم متقاس بالليزر. ولو حصل في لحظة خرافية ما ان خط منهم فجأة بقى اقصر من التاني، يبقى الارض اللي تحت رجلنا انضغطت، وتبقى قوة غير مرئية ضغطت كوكب الارض، موجة جاذبية مرت من هنا. ده بالظبط كان اقتراح كيب ثورن. ثورن كان شاطر قوي وعبقري بصراحة. طب تمام، اتفضل يا باشا نوبل بتاعتك، ها الموجة الجاية امتى؟ لك ان تتخيل.